بهالقسم هيدا رح منشوف كيف نقدر نعمل تعديلات على قسم من النقاط أو على كل نقاط المشروع. النوعين التعديل اللي رح بشرحهم هن rotation، نبرم النقاط أو نزيحهم، واللي هي translation، منزيحهم من مكان إلى مكان تاني. هودي مفيدين جدا في حال غلطنا بنقطة الارتكاز أو النقطة الخلفية وحابب ارجع صلح النقاط اللي انأخدت على هالأساس. خليني أبلش بالبرم النقاط. أول شغلة لازم أعملها هي إنه حدد أي نقاط بدي أبرمهم، وهون فيني حدد range معينة من نقطة كذا إلى نقطة كذا، أو بدي اختار من اللائحة النقاط. تنعتبر بدي اخد 202، 203، 4، 5، 4 نقاط، راح منقول له okay. اللي بعدها بدي ادخل نقطة الارتكاز اللي بدي ابرم على اساسها، تنعتبر رقم 200، وهون رح حدد الزاوية اللي مطلوب ابرم كمان على اساسها. من بعدها بضغط على calculation، وهيك بيقول لي 4 نقاط تعدلت او انبرمت بنجاح. الطريقة الثانية اللي هي نزيح نقاط من مكان إلى مكان تاني، كمان رح نروح على COGO Adjustment Translate. بدي اختار النقاط بالطريقة نفسها. خلينا ارجع اختار كمان، نعتبر 5 نقاط. هون بدي حدد إذا بدي زيحهم من نقطة لنقطة أو ب angle ومسافة معينة. رح أعتمد نقطة لنقطة. بدي زيحهم من نقطة رقم 200 إلى نقطة رقم 203، ومن بعدها بنقول له calculate، وهيك زحنا النقاط بنجاح.